رجعنا لكم مرة أخرى في آخر فيديو لينا بعد ما كملنا design تاع les écrans. تو المهم متاعنا نربطو l'application متاعنا. ساعة قبل ما نربطو لازمنا نعملو بوشيو الخدمة متاعنا، git commit -m finish UI finish، نعمل git push. باهي، كيفاش باش نربط انا الخدمة متاعي؟ كيما قلنا splash screen تتحل، تقعد لمدة 2 secondes ومن بعد تتعدى لل écran onboarding. ال onboarding كيف نكليكي على get started يتعدى لل home، وال home déjà خدمناه. فاش تتعدى لل detail، نجي لهنا نرجع لل main كما قلت لكم، نفسخ الباقي، antislash تولي لل home، لل splash screen، ال home، وعندي ال onboarding. هكا نجم نكون، اما انا ما نحبش الطريقة ذي، حب ال string هذوم نتاعي يكونوا constant. نجم ناخذهم هكا ونعمل const string key splash شكون هكا، splash شكون هكا، نعمل key onboarding، key home، key detail، نعوضهم خاطر انا هنا نجم نغلط في كتيبتهم. key splash حتى يقراها لي. key onboarding، key home، key product detail. نشوفو كيفاش كتبتو انا key product detail، c'est bon. نجي هنا key product detail في وسط ال home نبدلها هنا، نعوضها كما تلاحظوا، نعملو في refactoring. هنا نعاود نرستارتي l'application نتاعي، ظهرت لي splash، نرجع نصلحها، حولها ل stateful widget. هنا نعيط لل init state، نعمل future point delay، معناها راني نستنى هنا، نحط ال duration نتاعي اللي انا généralement ديما نخدم على entre 2 3 secondes. هنا ال fonction اللي باش تخدم بعد ما نعمل نقولو راك تعمل navigator point push replacement name context تاعنا. هنا علاش عملنا push replacement name؟ خاطر انا نحب l'écran هذا تتفسخ من ال mémoire، une fois ما عادش نستعملها تتفسخ direct. Key onboarding نعمل هكا، كان تلاحظوا تعدى واحد واحد. نعاود نستارتي l'application مرة أخرى، يقعد 2 secondes يتعدى لل écran اللي بعده، تعدى ال onboarding. ال onboarding هنا نصلحها، لازمني وقت نكليكي يمشي لل هو هنا navigator point هنا push replacement خير، خاطر نحب نفسخ انا هنا key home، نكليكي على ال bouton لازم يمشي ال key home، يمشي ال home screen. كما تلاحظوا هنا خدمتنا واضحة منظمة. نعاود ريستارتي l'application تاعي باش نشوف السيناريو نتاعنا. تحل l'écran 2 secondes، بعد تعدى ال onboarding، بعد من ال onboarding نتعدى ال home. ومن ال home نتعدى لل détail. هذه هي l'application تاعنا. ان شاء الله تكونوا فهمتوا معنا كيفاش نديفلوبيو une application avec Flutter. ان شاء الله فسرت برشا مفاهيم. اللي ما فهمش حاجة ينجم يكونتاكتيني، نجاوب على les questions تاعكم. اكيد في autres vidéos، اكيد في فيديوهات اخرين ان شاء الله نديفلوبيو اكثر des applications اكثر تعقيد، سواء في ال UI. انا في فيديوهاتي ديما نتدرج بشوية بشوية، نفسر من الساهل للصعيب. في فيديوهات اخرين نتعلموا كيفاش نخدموا بال base de données locale، نتعلموا كيفاش نخدموا بال state management، كيفاش نكونكتيو Firebase ولا Supabase، كيفاش نكونكتيو l'application تاعنا بال API، quel que soit API REST ولا API GraphQL. هنا الافاق ديما محلولة قدامنا. ان شاء الله مع بعضنا نكبروا بشوي بشوي. كما قلت لكم، هذه ما هي الا البداية. في فيديوهات اخرين تكون فما حاجات ما اصعب. وان شاء الله نتلقاو مرة جاية في فيديوهات اخرين.